مساء الخير عليكم مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم في هذا العدد الجديد من حصتكم الأسبوعية اللي طلع لكم مرة في الأسبوع وهو يوم الاثنين ماكزوم. اليوم راح نقترح عليكم un sujet اللي يهم كامل الناس، surtout في الموسم اللي رانا فيه وهو موسم الأعراس. Le sujet تاع اليوم كما قلنا راح يكون على les salles. نخليكم تشوفوا لمحة عن موضوع اليوم ونعاودوا نولوا، ما تبعدوش. Zoom على قاعة الحفلات في الجزائر. لقاء مع une.